مرحبا بكم جميعا. الصيف هو فرصتك الوحيدة لتطوير ذاتك، والتي لا يمكن أن يعوضها فصل آخر من فصول السنة. لذا استغله جيدا وتعلم فيه لغة جديدة أو أي مهارة يمكن أن تعود عليك بالنفع مستقبلا. أنا لا أقول لك لا تسافر وتغلق عليك بيتك وتمضي يومك بكامله في التعلم، بل بالعكس من ذلك. أشجعك على السفر إن كان بمقدورك أن تسافر لوحدك ورفقة أصدقاء لهم نفس الشغف وتبدأ بالتعلم. وبما أننا اليوم في هذا الوقت أصبحنا في أمس الحاجة للتواصل والاطلاع على ثقافات بلدان أخرى وتسهيل فتح أبواب العمل، فإننا نحتاج إلى لغة، وأفضل لغة يجب عليك تعلمها هي اللغة الإنجليزية. ولتعلمها هناك 4 مهارات ينبغي العمل عليها، وهي الاستماع، التحدث، القراءة، ثم الكتابة. خصص وقت لتطوير هذه المهارات والعمل على كل واحدة منهم. لا تبدأ بتعلم القواعد، خاصة إن كنت مبتدئ، فأنت دماغك فارغ ولا تعرف أي شيء عن هذه اللغة. إذن فالقواعد لن تجدي معك في شيء ما دام رصيدك اللغوي ضعيف. أي شخص يقدم على تعلم لغة جديدة فهو كالطفل حديث الولادة، لا يستطيع أن ينطق ولو بحرف واحد، لكنه يحسن الاستماع. حاول أن تستمع كثيرا للأفلام والأغاني والكتب الصوتية، وتقرأ القصص والروايات والكتب، وأن تحاول أن تنطق بأعلى صوت وتردد ما سمعته وما حفظته. عند قراءتك اقرأ بصوت عالي، وقم بتسجيل صوتك لتقارنه مع صوت المتحدثين الأصليين وترى عيوبك بنفسك. ليس عيبا أن تخطئ ما دمت تحاول أن تتعلم. ومن القنوات التي أنصحكم بمتابعتها ومشاهدة فيديوهاتها حتى لا تتلخبطوا، قررت أن أشارك معكم فقط قناة واحدة، والتي فعلا كان لها الفضل بعد الله تعالى في تعلمي للإنجليزية، ألا وهي قناة AJ Hawk. تعلم اللغة من المتحدثين الأصليين أفضل بكثير من تعلمها من أناس آخرين، لأنك بهذه الطريقة ستتقن اللغة بلكنتها ولهجتها الصحيحة. سيصبح صوتك حقا كالمتحدثين الأصليين في وقت قصير، وستتحدث بسرعة وسهولة بدون تفكير بالعربية والترجمة للإنجليزية، وفي الآخر تقع في فخ الترجمة الحرفية. وأخيرا، التطبيق الذي يمكن أن يساعدك في تعلم اللغة هو تطبيق Hello. يوجد الكثير من التطبيقات، لكن هذا التطبيق أفضله عنهم. فهذا التطبيق تجد فيه على مدار الساعة أساتذة يدرسون الإنجليزية ويقومون ببث مباشر، إذ يمكنكم التفاعل معهم والتواصل مباشرة مع المتحدثين الأصليين. إضافة إلى ذلك تجد متحدثين أصليين يقومون كذلك ببث مباشر لتدريس اللغة الإنجليزية، وستجد الكثير من الأصدقاء لهم نفس الرغبة، لهم نفس الهدف، يريدون تعلم اللغة ويمكنكم التعلم معهم. قبل أن أنهي الفيديو، هناك 3 صفات إن تواجدت فيك فأنت حقا ستتعلم وفي وقت قصير. أولا، الحافز والدافع للتعلم. هل سألت نفسك لماذا تريد أن تتعلم هذه اللغة بالضبط عن غيرها؟ ما الشيء الذي جعلك تضطر لتعلم اللغة الإنجليزية؟ ثانيا، الصبر. تعلم اللغة مسيرة طويلة تحتاج إلى صبر وبذل جهد. تعلم اللغة عنده بداية لكن ليست له نهاية. فالكثير منا يقول لقد تعلمت الإنجليزية في سنة أو في 6 أشهر فقط، واعتقدت نفسي أني أصبحت محترفا ومتمكنا من اللغة. لم أعد أدرسها ولا حتى أستعملها، تركتها وتخليت عليها، وبعد مرور سنة بدأت أجد نفسي أني أنسى معاني بعض الكلمات. لكن سرعان ما مرت 3 سنوات وجدت نفسي لا أعرف شيئا وكأني لم أدرسها قط في حياتي. ثالثا، الاستمرارية. بما أنك بدأت، أكمل مشوارك ولا تتوقف. لا تجعل فكرة ما أو شخص ما أن يقف عائقا في طريقك.